شاء الله. لاباس لاله حنان، بارك الله فيك، شكرا، مرحبا بك. هذه ثاني مرة كنتصل، المرة الأولى كانت شي حاجة عائلية، هذه المرة شخصية. أيه مرحبا بك. المشكلة هو أنه ما عرفتش منين نبدا. دابا أنا واقع لي واحد ال blocage. زوينة هذه، ما عرفتش منين نبدا. غزال هاد الجملة هادي. شتي في حد ذاتها راه مقدمة هادي. هي مقدمة وهي حقيقة في حد ذاتها، لأنه أنا هاد الأيامات كلشي وعندي مشكل ديال إني واقع ليا blocage. كنشوف الناس اللي دايرين بيا كيتقدموا، أنا باقا في بلاصتي. ممكن أنا حاليا كنقرا. ودابا أنايا غنسالي العام الثاني ديالي. كاع الناس اللي بداو معايا تبارك الله راهم publiaw وداروا des publications ومشاو بعيد، وأنا لحد الآن probablement باقي كاع ال projet ديالي ما فاهماش comme il faut. ايوا، كنقول يا راسي صافي يمكن انا ماشي tellement intelligente باش اني نقدر. لا، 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 لا. هذا هو المشكل كيوقع ليا. لا، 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 لا. يا خصني نرضى بالقضاء والواقع بانني انايا يمكن معرفتي ذكائي محدود. لا، لا. عزيزتي، ولا، ولا، ولا. دابا شتي بعض النوبات عندنا حنايا العرب واحد المقولة كتقول السهل الممتنع. ما معنى السهل الممتنع؟ شنو تفهم منها؟ شنو فهمتي من هذه الجملة السهل الممتنع؟ في اخبارك بأن أرفع حاجة هي أبسط حاجة. C'est dans la simplicité que réside l'idéal de la chose. راه في la simplicité ديالها، راه ماشي في التعقيدة ديالها. بعض النوبات كيكونوا بعض الأشخاص كثرت ما هما ذكيين ما تيقبلوش، ما تيرضاوش بالحاجة البسيطة. كنتكلم على الموضوع، كنتكلم على صياغة الموضوع، كيبغيو يحطوا شي حاجة مركبة معقدة وما تيرضاوش على نفوسهم تكون سهلة، خاصها تكون صعيبة. علاش؟ Exactement، هذه كنعاني منها وبزاف. علاش؟ وكتعطيني ما كنبقاش عندي واحد l'estime de soi comme il faut. كنقول لا tant que انا في هذا ال domaine خاصني ما عارفه شنو ندير، خاصني غدا نعرف شنو ندير. ورا هاد الشيء هاد ما عارفه شنو ندير، هذا راه هو الخطا. علاش انا قلت لك بحد ذاتها مقدمه؟ راه في حد ذاتها. دابا تخيل، شنو التخصص ديالك؟ قول لي، تفضل قول لي شنو التخصص ديالك؟ انا التخصص ديالي génie biomédical، la création des organes sur puce، وداخله فيها واحد، هي داخله فيها génie physique و génie électrique و génie biomédical. في génie électrique بغيت ندير la caractérisation électromagnétique في térahertz ديال des tissus artificiels sur puce. Alors خصني ندير هاد les tissus نصايبهم sur puce و après ندير لهم هاد ال caractérisation. ملي كتقول tissu، عطيني quel type de tissu. Tissu، أنا حاليا كنخدم على les vaisseaux sanguins dans le sens où pour étudier les métastases، حيت ال cancer ملي كيدير les métastases كيكري ديك les vaisseaux. أنا بغيت نكري les vaisseaux artificiels، وهذوك les vaisseaux نبقى نشوف كيفاش نقدر نانتيغري هاد ال térahertz وال électrochimie باش نقدر نكونتروليهم، حيت كيتسمى واحد ال site thérapeutique مزيان في التريتمون ديال ودابا لاله حنان، في اخبارك راك مشيتي الحل ديال traitement de la tumeur، لان لا بلوكيتو les vaisseaux اللي كتخرج la tumeur قتلتوها. كتظني هاد البلاصه ساهله هادي؟ كتظني هاد البلاصه غادي نقدروا نديروا ليها واحد délai، نقدروا نقولوا من عام نكون خرجت الحل. الله يا شريف تاع الحنان على الشيطان. لا عرفت هادي صح، عندك الصح، ما الله يهديك. ولكن كنشوف راسي ما كان شحال من عام la recherche fondamentale وهي في هاد le point؟ شحال من عام؟ قولي. في les organes sur puce راه شي 15 عام. لا، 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 ماشي les organes sur puce، non، non، non. في le traitement biochimique شحال من عام la recherche fondamentale وهي كتحاول تحرم la tumeur من انها تطلق les vaisseaux؟ شحال من عام؟ واه راه كاين des articles من الستينات، من الخمسينات. راه من الستينات عزيزتي، يو. لقاو الحل ولا ما لقاوش؟ ما لقاوش الحل. لا، لا، لا. علاش هما كيديروا ال balayage بال chimio وال balayage بالضوء؟ حيت هادشي كيديروا هادشي علاش؟ حيت parce que ما كيقدوش عليه. Parce que كتحيدي وحده كتلقي ال signal الاخرى. Exactement, oui. على ملي كيدير ولا extraction chirurgien كيحيد وحده، اش كدير هي ملي كتقلع؟ راه كتطلق هي ال signature، كتقول لهم راه قلعوني. ياك؟ والاخرين تيخرجوا. علاش هما تيباليو بال chimio؟ لان ما كيقدروش يستوبيو هذاك ال signal que va émettre la tumeur ملي كيحيدوها ب la chirurgie. لا لا. شي دابا هذه اش كتسمى maligne، لان عندها une intelligence top ديال الهبال. انت عرفتي فين مشيتي دابا؟ جاوبيني، واش ال vaisseau اللي كتخرج la tumeur، est-ce qu'il est identique à 100% par rapport au vaisseau naturel؟ واش غادي نقول لك، هي normalement اه ولا، حيت الا برافو عليك، برافو عليك، انت معلمه. اعطيني في جهة لا، في جهة راني عارف، اعطيني في جهة لا. في جهة لا هو انه les vaisseaux بلا ما تدخل في الخاصية ديالك، ما تفضحيش عملك في la recherche عزيزتي، واخا خليك في la vulgarisation، غير داك الشيء الفوقاني. حيت حنا in vitro، حيت حنا ex vivo، هادشي باش ما نقدروش نقولوا بانه 100% راها هي. كنحاولوا نقلدوا، ولكن راه 100% ما يمكنش. لا دابا لا، ما داويش انا على ال travail ديالك انت، non non non، داوي على ال travail de la tumeur. اه، travail tumeur. mais la tumeur كتجيب le vaisseau، كتطلق هي une signature protéinique وتدير واحد الحويجات، ياك؟ باش بحال اللي كدير la culture، بحال اللي كتربيه، بحال اللي كتجيبو يتعامل معاها، ياك؟ Exactement. دابا شتي في هذيك البلاصة اللي هي غتكونيكتا مع le vaisseau، ملي غتكونيكتا هي، واش le corps ديالنا il est carrément aveugle، ما كيعرفش بانه c'est un organe non fonctionnel، ما كيقشعهاش، ولا كيروبيريها وما كيقدرش يهجم عليها؟ الثانيه، ما كيقدرش هذا، حيت c'est du soi، ما نقدروش نحاربوا le soi ديالنا. Très bien. Donc شنو هو l'hypothèse عندك؟ هو انه اللحظة اللي تروبيريها بغيتي تطلق بحال des nanorobots، بحال des nano organismes fabriqués عندك في laboratoire، كتقول لهم هاد l'organe ce n'est pas un organe، سيروا حيدوا له les vaisseaux. واش هذا هو la thèse ديالك؟ آه لا لا، كنخدم ب des tissus، donc des cellules souches، وكنبدا à zéro، كنبدا à zéro، كنبدا نميلونجيهم مع d'autres cellules، ولا مرات كنشد des cellules tumoraux كنشدهم حتى هما باش كيسيكريتيو هادشي اللي هضرتي عليه دابا، باش يعيط، باش يسيكريتيو هادوك les facteurs. هادوك les facteurs، une fois غادي ياخذوا يكونوا en contact avec les cellules souches، غادي يبداو يفورميو des vaisseaux sanguins. واو، donc en fait بحال اللي بغيتي تكريي une tumeur artificielle. Tumeur artificielle موجودين، كنقدروا ناخذوهم من les hôpitaux، نقدروا ناخذوهم من n'importe où، ولكن لا لا، synthétique، synthétique. Synthétique، oui، كاينين. عندك. اسهل حاجه. Magnifique. تقدر تكريهم، وملي غتكريهم سهلة باش تكريهم، parce que على حسب les cellules tumoraux، راه يا اما على حسب شنو الخلل اللي فيهم، واش ال P53، يعني واش شنو، حيت ماشي اي tumeur راه فيها وفيها، شنو هو الخطا اللي وقع في cellule. لا حنان، لا حنان. نعم. كتقري ولا مازال؟ كنقري. اين niveau كتقري؟ اين niveau كتقري؟ كنقري ال primaire، كنقري les médecins، première année، deuxième année. في ال virologie كنقري حتى troisième année. في ال microbio كنقري deuxième année و première année ديال ال médecine و dentaire، وكنقري كنقري les ingénieurs ديال ال biomédical، كنت كنقريهم. عندك الاذن من المختبر ديالك انك تقدر دير des podcasts؟ عندك؟ انا حره ندير اللي بغيت، حيت كيبقى ال projet. تقدر دير des podcasts، يعني تفولغاريزي في une plateforme ديالكم تابعه l'académie ولا تابعه des forums ديالكم، تقدر دير des podcasts، ياك؟ نبغيك الله يجازيك بخير تقراي على les logiciels بحال de présentation، اللي شي حاجة اللي عندها un langage de programmation باش يخليه PowerPoint وهذا الشكل هادو غير كانيمي واحد les objets وكيجيبوهم. نبغيك تقراي un langage بحال دابا فلاش عنده un langage qui décrit les objets ou qui décrit les animations et qui décrit le temps ou l'interaction. On décrit un algorithme. شي دابا تبارك الله، شتي راك متبحره، راك انت فقيهه في هذا الباب. دابا شنو اللي خاصك؟ رد البال مزيان نقول لك، خاصك le format، le format. La forme. Le format، ماشي la forme، le format. Le format، شنو الفرق؟ دابا ملي كتشد واحد المجله، شري نيويورك تايمز ولا اي مجلة تما في كندا، حتى قدامك راه كتلقى une manchette، كتلقى واحد un quart de page، وشوية كتلقى غير une phrase، وشوية ملي كتحل المجلة كتلقى جوج صفحات. شتي راه كاين واحد الصحفي اللي عاطينو غير واحد une manchette، واحد البلاصة صغيرة في la page، في la première page، كيكتب فيها 10 د les lignes. Le format ديالو كيتسمى ال manchette. وكاين واحد كيتسمى l'édito، le format هو l'édito. وكاين اللي عنده article ديال quart de page، وكاين اللي عنده article ديال demi-page، وكاين اللي عنده article ديال une page، وكاين اللي عنده article ديال deux pages. هادو هما les formats، des dimensions. شتي بحال دابا مشيتي خديتي les news Google، خديتي جوجل، خديتي ال news ديالو، ياك؟ شنو هو ال format ديال Google News؟ Il dépasse pas 2 minutes 30. ايه صح. كيعطيك واحد des vidéos ما كيفوتوش 2 minutes 30، فيهم واحد البلعه des informations. شتي ال format ديالو؟ ولا عطاك article ما يفوتلكش 10 د les lignes، d'accord؟ Donc ملي غتمشي دير les podcasts وتعلم la programmation ديال les outils d'animation ديال le texte وديال la vidéo، د l'image و تبروغراميها، اسمع مزيان اش كنقول لك، غي développa عندك. شتي بحال عندك Disney Plus في الدار؟ دي؟ عند ديزني في Disney vidéo عندك؟ لا، ديزني بحال Netflix، عندك ديزني، ياك؟ ايه، عندي ديزني، عندي Netflix، عندي كامل. نبغيك تشوف كيفاش George Lucas راه عنده واحد documentaire تما في ديزني. ايه، شنو؟ غتشوف l'histoire كيفاش George Lucas a créé les logiciels pour faire les effets spéciaux ديال la guerre des étoiles، parce qu'il n'y avait rien pour faire les effets spéciaux. فهمت شنو، oui، فهمت شنو بغيتي تقولي. Tu as compris؟ دابا شتي المادة عندك، le format pour la présenter qui va générer la découverte ما عندكش. دابا شتي ملي غتشوف George Lucas، فهمتي عزيزتي فين ديتك دابا؟ ما غتبقاش تبحث، ما تبقاش تبحث في البلاصة اللي كتبحث فيها. راكي la réponse راه عندك واجده، راه كاينه، غير ما بانتش، ما la réponse راكي واصله ليها. شتي George Lucas، اسمع مزيان، شتي الوقيته اللي غادي يدير la guerre des étoiles الاولى، كان تيخدم ب l'animation à l'échelle، كيصنع واحد الطيارة à l'échelle وكينزلها بواحد الخيط وكيجيب الكاميرامان، كيتم جايبو وكيدير له l'animation الكاميرامان، ياك؟ هذا هو الاول الفيلم. واحد الوقيته ما عجبوش هذاك الشيء، لقى c'est العياقه، ما كاينش la fluidité، ما كاينش السرعه، ما كاين والو، ياك؟ مشى جاب des ingénieurs informaticiens وجاب des techniciens ديال la vidéo ودار ليهم واحد l'atelier وسد عليهم، قال لهم اخترعوا لي شي عجب. هذوك les ingénieurs، pour la première fois كيتعطاهم un problème ما عمر شي واحد طرق له في السينما. حداهم الكاميرا، حداهم les objets، وحداهم السكريبت راسم لهم هو مع الرسامه ديالو، راسم لهم la scène اللي باغي، ياك؟ C'est la première fois فين غادي intégrer l'animation 3D في l'écran. هادوك l'équipe غتشوفيها في ال documentaire تما فين غيتختارع ال logiciel وغتختارع ال langage de programmation وغيتختارعوا des caméras جداد وغتختارع une technique de caméra. وديك الساعة شنو غيطرا؟ اخبارك ça va se répercuter عنده هو في l'écriture du scénario. ملي ولاو les outils qui permettent l'animation، هو كان مبلوكي راسو في السيناريو، هو كان مليميتي راسو في السيناريو parce qu'il devait écrire اللي يقدروا animer هما. ولكن ملي عيطوا له قالوا له راه حنا on peut animer كلشي، هو يحل دماغه في السيناريو. دابا شتي غدوزي انت من ورا الكاميرا. دابا شتي ملي كتكون قدام l'ordinateur، ياك؟ وكتشوف les objets qui s'animent، حنايا عندنا القدرة ال conceptuelle، كتعرفيها، عند واحد المستوى فكري عندنا القدرة انني ندوز انا من وراء l'écran، نشوف derrière شنو كاين في la trame. Oui. واش عندك هذه في ال cerveau ديالك ولا ما عندكش؟ عندي فاش؟ دابا انت كتشوفي واحد l'animation scientifique. كتشوفي les cellules كيتكاثروا في واحد l'animation، وكتشوفي les tissus كيتركبوا، وكتشوفي هذوك les signatures protéiniques تيمشيو، وكتشوفي، انت كتفرجي في animation، كتفرجي فيها. انا بغيتك تفرجي فيها متفرجه عاديه، انا بغيتك تبروجيتاي، ديري une projection بالدماغ ديالك، تشوفي كيفاش تركبات هذيك l'animation، كيفاش تبروغرامات هذيك. بغيتك تشوفي المونتاج ديالها تكنيك، ها؟ عندي هذه القضيه. راني عارفه. عندي هذه القضيه. ودابا انا ما بغيتهاش تبقى conceptuelle. ما نقولكش شنو المشكلة من خلال هذا الشيء اللي قلتي لي، هو اني انا. Mais 5 سنين هذه كنت خدمت في واحد centre hospitalier في la recherche وكلشي. وواحد المرة هو يقول لي ال directeur ديالي، قال لي le rythme اللي كتمشي به انت مع le rythme. بعدا لاله حنان، غتخلي ما خليك معايا، ناخذ الايميل ديالك عافاك والتليفون اللي انا باغي نتواصل معك. خلي هادشي اللي عندك مهم بزاف وعجبني بزاف بزاف بزاف. كمل عزيزتي. سيدي سامي، عافاك خذ لي الايميل ديال هاد الشريفة هادي. ما شاء الله ما شاء الله. اعطي له عافاك الايميل ولا الهاتف اللي طلع، حتى الهاتف مزيان. صيفط لي الهاتف سيدي سامي عافاك. كمل لاله حنان، كمل. شنو قال لك ال directeur de recherche؟ قال لي بان هو تبارك الله orthopédiste و ingénieur في ال mécanique و chercheur. كان قال لي بانه le rythme باش كنمشي انا و le rythme l'entourage ديالي كي créer لي des problèmes، حيت انا كنمشي مثلا بواحد la vitesse عالية وهما غاديين بشويه، وهذا فعلا تيخلق لي مشكل، هو اني ملي كنتحمس وكنبدا نخدم كنلقى الناس ما معاونانيش، وكن créer des الناس، كن créer عداوات معايا في الخدمة ومع هذا. لا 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 لا، عزيزتي عزيزتي، اللي غيعاونك دابا هو l'ordinateur. شتي دابا ملي دابا انت غير سير شوف les animations scientifiques، الله يجازيك بخير، ياك راه كاين واحد، شتي les animations scientifiques virtuelles كيفاش كيتبروغراماو، راك شتيهم دابا راه ولاو بحال le réel. دابا ملي كيديروا، دخلناك بالله، واحد documentaire دابا حاليا راه كاين في نتفليكس، واحد documentaire على les dinosaures، ياك؟ هي. دابا la texture de la peau واش réaliste ولا ماشي réaliste اللي كنشوفو في الديناصور، ياك؟ هو دابا c'est une création 3D. منين جابوا le réalisme؟ واش جابوه من la carte graphique؟ واش جابوه من la couleur؟ ولا جابوه من الحفريات ديال les anthropologues، ديال les archéologues؟ الحفريات لقاو واحد tissu، لقاو la preuve scientifique باش هو غي يحطها في l'ordinateur، راه كاين عنده une preuve. دابا هذاك الصوت اللي كنسمعوه حنايا في الافلام ديال Jurassic Park، يا كنسمعوا الديناصور كيغوت. اللي كتفرج في Jurassic Park في الدار تما عندك، راك غتسمعي الديناصور va crier، غتسمع واحد الصوت. ياك؟ هذاك الصوت واش قريب للصوت ديال الديناصور ولا غير اصطناعي هذاك الصوت تخربيق؟ وتيقولوا بانه قريب للاصطناعي على اساس انه داروا des études على حساب الحنجرة وعلى حساب هذا. على حساب الحنجره، الله ينورك. اخبارك راه كاينين des spécialistes في الصوت اللي كيعالجوا شنو l'œsophage ديال les personnes atteintes de cancer، كيعاودوا يصيبوا ليهم. مشاو يعيطوا لهذوك ال scientifiques، مشاو يعيطوا لهذوك ال scientifiques، جا قال له هاد l'œsophage، هاد العظومه، اين صوت يخرج؟ تبعتي معايا؟ تبعتي معايا؟ دابا بغيتك انا تدخلي انت و les tissus تولي واحد في l'ordinateur، انت و les tissus ديالك تدخلي معاهم، تدخلي انت وياهم. دابا انت غير كتتعاملي معاهم، انا بغيت ندخلك عندهم. واخا، باقي عندي كيفاش، باقي ما وضحتش ليا كيفاش خصني ندير. دابا كيفاش خصك ت maîtriser، faut maîtriser un langage d'animation scientifique، faut le maîtriser، وانت عندك القدرة هذه. Il faut d'abord aller apprendre l'algorithmie ou la programmation.